علامة بلاصة طورو. كان صار واحد النقاش عمومي فيما يخص اختيار داك الشكل الهندسي. ربما أنه الفكرة بحد ذاتها هي مزيانة، ربما العيب ولا القصور كاين في داك الاختيار، داك الشكل اللي ما عجبهمش واحد المجموعة الساكنة ديال مدينة طنجه. وكنتمناو انه يتم تصحيح داك الشكل الهندسي بما يليق بديك المعلمة التاريخية ديال ساحة التيران، واللي كتجسد واحد الحقبة دولية في مدينة طنجه، اللي كانت فيها مدينة طنجه مدينة عالمية ومدينة دولية وما زالت. وبالتالي على انه مع الهيكله ديك المنطقة والاصلاح ديال ساحة التيران، واللي هي بالمناسبة هي هبه ملكية لساكنه مدينة طنجه، لان هذيك ساحة التيران كانت واحد المحل ديال واحد الاطماع واحد المجموعة المؤسسات والخواص. في حدود سنة 2005 كانت هبه ملكية من صاحب الجلاله الملك محمد السادس لساكنه طنجه. وبالتالي على ان ديك المعلمة اللي كتخضع دابا لاصلاحات كبيرة واللي غتسيرها مؤسسة خاصة، ديك الساحة ولا ديك يعني خصها تكون تليق بهذه المعلمة وبالمحيط ديالها، واخا ما يكونش عليها اجماع، ولكن كنظن على ان الشكل الهندسي كان شوية يعني غير ما فيهش ابداع.